الحمد لله الملك القهار ذي العرش المجيد القوي المتعال ذي البطش الشديد له مقاليد السماوات والأرض يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، والصلاة والسلام على أكرم الخلائق وأكمل العبيد. أما بعد، أيها الشباب، سأتناول اليوم في الموضوع العطايا بقدر البلايا. أيها المستمعون الكرام، إن الدنيا مصيرة بالقدر، مطبوعة على الكدر، مليئة بالبلايا والعبر. المصائب فيها كالحر والبرد، لا مفر لأحد منهما، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين. أيها الإخوة، مع كل فرحة ترهة، وما ملئ بيت حبرة إلا ملئ عبرة، عمارتها إلى خراب وعمارها إلى تراب، فالصحيح ينتظر السقم والموجود ينتظر العدم. البلاء فيها سنة ماضية ربانية، فإن الله تبارك وتعالى يبتلي عباده بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون، وبالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. أيها الإخوة، ما نزل بلاء إلا بذنب، ولا رفع إلا بتوبة. إن من مسلمات الإيمان أن العبد لا يخرج عن تقدير الله تبارك وتعالى له، فما قدره الله تبارك وتعالى عليه كائن لا محالة، وأن ما أصابه لم يكن ليخطئه. أيها الحاضرون الكرام، الإنسان خلق من كبد، وهم في كبد إلى أن يلقى الله تبارك وتعالى. المصائب فيها كالحر والبرد. وأكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسنت.